للأرنب ولا الدعسوقة؟ لبيسان تبع الدعسوقة. بدنا ناخذ الثلاثة نفس الشيء عشان ما يتقاطعوا. خلص دعسوقة. بس ولا أرنب؟ زهر. خلي المتابعين يختاروا. أي أحلى؟ هاي دعسوقة خنفساء ولا هاي؟ خلص خدي، نحن هناخد الزهرية. خلينا من الزهرية أحلى. خلص بلاها الدعسوقة. شوفوا شو جبنا. هاي للبنات وهاي للصبيان. نجيب زمامين. هاي ساحة باب توما. شوفوا هاي الشجرة اللي عاملين. بيسوميدو ام بي. هلا بدنا نوزع الماسكات ونبلش باجواء راس السنة. يا حزركم مين بيسان ومين ميرا ومين تالا؟ يلا كشوفوا عن وشكم، كشوفوا عن وشكم. وهي ميرا، هاي تالا، وهي بيسان، وهي ميرا. مين حزرهم صح؟ يحط like، لا حطوا like. هاي بدك تزمري فيها، هاتي اعطيكي لون ال pink. انت pink، تالا بدك pink، ريان اصفر بدك. تفضل ريان، هاي اصفر، ميرا اصفر. انا بدي زهري. oh no، ما في غير ثنتين زهري. ميرا ابيض ازرق. يلا دخيل القنوع، انا ايه قنوعة ميرا. وهي هاي الزميرة تبعها لونها زهري وهي زرقاء. وهي مأكولات راس السنة تبعنا. جبنا قالب كيك كمان. هدول الحلويات الطيبين بالشام والمكسرات، تفضلوا، والمارشميلو المحشية. يلا دحية زميرة هيك. ها لا انفخي، مو اوف انت تعملي، انت انفخي. لا امي اعطيها هوا. يلا حتصير الساعة 12، جاهزين؟ هاتي. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then. Happy New Year. Happy New Year يا بيسو. إن شاء الله كل سنة وأنتم بخير، وإن شاء الله تكون سنة خير علينا كلياتنا وعلى أهلنا بفلسطين وعلى كل العالم المظلومة. لهون خلص الفيديو تبعنا، هيك كانت الأجواء الاحتفال تبعنا متواضعة وبسيطة هيك مع العيلة. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا إذا مو مشتركين. Bye bye. Bye.